اما كاين مس مرض سخي كدنا 42 تغيوانين داين يكون يصاوضنا درنو كرا مزيان نظن دي ثما وصفون تهضر ليندا من مكان واحد سينوا غورنيكيا كنا درنو باول قبل سكاولي وتمثنا ليندا لو كاين تيدوك لنا لوبجيكتيف ينس لافونير باش نسقرف مليح على سيوجي لانك توجد كيلا ولا تيزوزو نسقرف يوجي لنا توجد ولا تيزوزو نفتح لي زانيكس نكومونس لانيكس مزورات نخدم لانيكس نتيزوزو نخدم لانيكس دي مكيره ويلي يساكي ساعه لي زاكتيفيتي سيرفين لي كوفا دونك وزمرنا نروح نساكي ان شاء الله لا بروشين فوا ان شاء الله دسن ومام طون نخمم نفتح لنا نيكس دي كيد زفون اي طفل لا ريجون تسوا ثقين تفنتاغي وين توزفون مي لوبجيكتيف نا طفن لا دايره وزفون باسكو اصفون الطاس تدريني قلان الطاس تدرين من بعاد نتدنا يعني الحمد لله شهرين كيش نخدم نفتح لا نيكس كي نخمس الانستالاسيون تذكري وتمثنا لي دا غيعاود شويه الله يسلمك يعطيك الصحه دونك كي كتهضر في فرع اصفون يخدم لون كولابوراسيون لك تيزي وزون عطاكم صحه تعاون ما دونك كرينتيد ان جروب دو جون نوصفون دون لوبجيكتيف بيان ايفيدامون دعونا نسجل لك يفوجيلون l'association اكينينا نفك اون ستركتور العاليه يسي غنوض ريالمون ريفوجي ناكينيا دونك نخدم سي ستركتور اوبيراسيونيل هي لانت بليزيور سيلول دونك نخدم ثم زواروث لا سيلول الترميم صافي دير لاميناجمون كخامن نيفوجي ناكينيا نخدم نسعى من ستركتور اون سيلول باردون ميديسين هي نسعى الطبيب نسعى نعرف الطبيب سي جينيكولوج نسعى اون سيلول كومونيكاسيون سي بور لا سونسيبيليزاسيون كاين ناس ديال سوال لي سيتويان باللي تيكزيستي لاسوسياسيون كي تعاون نيفو جيلون توجال او نيفو نوصفوني او نيفو دو توت لا ولايه نسعى اون سيلول اكتيفيتي كي سشارج دو ريكولتي لي دون اون ناتور نلغاشي دي ديستريبيوي صافي دير لي زانتيريسي نسعى ديرني كي سيلول جوريديك صافي دير نسعى يذنا انا غاكا غيتعاون ايتترا نسعى سيلول فينانسمون يكتسين ديال هذه صوض سوالنا غير لي زونتربريز وكلش كني بالك خدمنا دعاونا نخدم ان باريناج نغ سبونسورينغ دونك شهرين يجينيا نسيا نريبرتوري قبل دون ان بروميير طون لي فامي لي فوف لي زورفلان تو جالي نعم الطاس يدو فهم الطاس ريالمون الطاس دونك شهرين يجيني نوفد 50 خلعه ديال الحسابات 50 لي فامي دنوفا صافي دير ويجينا ذيني كون ابري اون شارج مازال تصاوضنا غير شاك جور سبحان الله شاك جور ديال دوز نتسنى ثلاثه وجال دونك ان ريتم انكرويابل ذا الغاشيون الساعه بالك يوث تدر تحت السن دونك او توتال نوفد 50 ساعه بور لانستون 50 لي دوسيي كون ابري اون شارج selon les besoins de chaque famille. On a eu donc distribué en ثقوفين donc approximativement 4000 dinars les denrées alimentaires de base. Ça veut dire the الزيت, المقارون, the spaghetti, the العدس, etc. Ça veut dire les denrées de base. نفرق ديالني كيس لي كويت نوفا بلي ريالمون ذي غوردان مساكي دي فوجيلن وسعنا راه نسو سورتو يخص مليح لو شوفاج اي تو نديستريبيو كلكو سوم دارجون بيتيت سوم موديست دارجون صافي دير دون ايني مين زمر بور لانستون نوفا ديال لي فامي غينيان سان دوطر بوزوان سبيسيفيك دونك الا كنفهم بلي لاسوسياسيون كفيل اليتيم ne prend pas en charge réellement uniquement financièrement سجل لك ماشي تدري امكانيات صح الا وين النظام دونك لي فامي غين ils ont exprimé des besoins نظام سبيسيفيك لي ميديكامون صافي دير الدواوي ناض لي زاناليز ناض سورتو ذي خامني تعيشين صافي دير حوايج مليح لا ريابيليتاسيون نوفا الغاشي تكتمسني التقيث سان لوميديتي نوفا صافي دير زرا بليك لا بلوبار بو ديال دي سلون وحصانا بليك تيكزيست الميزيريا سو بوين ليندا سمحي كان داك ميدني يلد كوهيلن ون نعاود يخامن مسخينا مراد كدنا التجريد هذا بور لانستون انا بو ريابيليتي ثلاثه يخامن ثلاثه لي فامي في الكارلاج وكلش فرحنا مليحه ولا ريالمون صافي دير ضخامه كل صح تعاون كنيد وكذا كاع الماتيريال دونك
On a fait appel aux donateurs. On a essayé de photographier Kham, etc. هذا هي خماجين يخص لا بينتور يخص الكارلاج يخص التريسيتي ولاش وسعنا من قخام من تيسيت قخام صافي دير لا بلومبري etc. صافي نسيا نبرونشي يسنا من سخام ناخذ مثلا العيون etc. صافي دير وكيني ذ لاسبي فوندامونتال اللي سري يعيش العبد صحيح خطر ذا راين مثقي دغا مثقي ملي كيغارون ديك الزفون نزمرت نسيوضت نخدم شو تولا داك مين يكون يدير التيرا ذا راين يا رقي اسمي سمحيه سعيد ديك الزفون تقرض سيدو قلنا ياكي ثاريوسي متخدم مسيني خامن تعاود مسن ويدي غدي يسلن كي بغا تزرا غدي رايني ما نزمر نزمر نسيوض نخدم كي نعيب ذي خامن نزمر بيان سور نزمر نسعى كني لاسوسياسيون لي زيتاب ني بغا تزرا لاسوسياسيون نسعى دي بلومبيي تيكينيزنا مومبريزنا دي زونتربرونور باغ اكزومبل كامي خامنا كينا دي اونتربرونور يتيكيزنا نتيك تفهم بريزون شارج سيعاود الكارلاج تريسيتي اني قلقنا كوك لي بلومبري باغ اكزومبل فاد الغاشي وسعنا سعنا العين دي برا نشماس نار امانه داخل البخام ستا مومبر دي لاسوسياسيون نساي كلفن سواش تاكي ميم بريمي جور دخل مابال دي سور فيسبوك الحمد لله الغاشي ريبوندين في كناريد مرض خطر نكمل من بعد مازال يدون يغري نحكر ثم غلي دي تمثال تاكيا ما الا نزمر ولا نبدل تمثال مس سخي خطر تكون تولي تواري تسني نمشي كاس نبدل خام ما رانا وضع الصح يزمر تنخدم وتص يمولن الخير قلان يزمرنا ذا يونن ولا تي اللي كانت تيكثيني غتوض تغلط الصح دينا وتمثلنا رشيدة لي بيان فيتور الوقت قوي يدنا ولا نكيني داير جو بروفيت دو دوني ان ابيل اي دو دوني كنلقى ان ريزومي سور لاسوسياسيون لو بيان فيتور تورا يتقلي في دير منيش نقا صلوحون سي نورمال كاين مثلا شويه بيان فيتور الا قال ولا غير مني باسكو نبدا دايو تسوات تسكديوني يدير منو زرارا انقال روحن نكوني ثورا انا كاسول كذا شهرين كيش تخدم كيش نفتح البيروكين اصفون ديال دو مواكين خدم دايني فرحنا الطاس خاطر دو موا دروس نكوني لوبجيكتيفنا سي دوني لا شونس او جون دون لو ترافاي اسوسياتيف باسكو سي تري امبورطون دابور لو جون ما يتقصد سي الفليونين انجاو اتي سي امبورطون ايني انا افضل ما الا مثل النيه دابور خاطر صحوك النيه نكوني الحمد لله النيه ثلا سكمين كوماسون لاسوسياسيون الحمد لله ثلا النيه مثل النيه لو بيان فيتر ام ديفك نكوني سد دي كان كون اكطوالمون اما كسفون اما دي مكيرا اما قلنا دار طريوانين من مين نساولي البيان فيتر الدينيه با بروبليم اغد يفكر تجميش داير نشكا كان سامبل اكزومبل نكوني نسعى يوث اون فوف ان شاء الله داير سي لانكس اصفون كي فا بروندر شونس باسكو قارف نسينا نتيميزا سيدي منصور تيميزا سيدي منصور كي تلا يوث قناصنا فاطمه اسكو ساكي نطفر باش نفنو اي غار اسكو ساكي نطفر باش نفنو نكوني داير منك لي بيان فيتر كيفتي دي لا قد فان نصور دي سنكا روحن نكوني كوم نسعى الكواغ اون دوموندي سيرتيفيكات بوزيسيون ارمي صافي اون سيمين كي سميت دي بول سيرتيفيكات بوزيسيون لو فاطمه كي سي اون فوف خاصني نستهلك ساين مالاديا 90-90% ساعه دو جون في دو زورفلين مساكي دو زورفلين مالاد هذيك انت نكوني ثورا نروح على الغرس نخدم اون في لا بريمير سورتين نخدم ديالنا يبوين الممبر نغيكلان تيميزا سيد منصور كواديك جو سالو داف القاسم نزلا يخدم كيقدش ندونا ولا ديال لاسوسياسيون لا بريمير فوا سمي نروح على اي با اون دينا يافي كالكان دو لا فامي تمطوثاكين يفكاس امرسون بوكيل واحد 120 متر كاري ديجا سي ان غرون با كاين باش نشوف لا كوزينه كينو هذه اسمي ومن بعد جوست ابري نخدم ان ابيل ام زوارو نشكشمد اون بتيت سوم دارجون باش نديماري ثورا ما يرضى ربي ان شاء الله جوست تكفوني يكفر انا كي باسكو نزمر انا نخدم لا تسميش
دونك نكومونسي ان شاء الله نبنو اون ميزون ان اف 3 كويديا تعيش دينيومون سادير الحرمه سنيف منا خاطر كنا توالي من قد زدا زمر غا ونديني كيني بيرسونيلمون بلا غاردينا وزمر غير ولا لا لا يعني وندينا خديت بلا غاردينا لا اللعبه وزمرنا ما بقى قرفنا نكا تعيشي سي فريك العوال غاشا تتعاون نمنا منا مي اخام ماشي ذي الحاجه يزما كيدير كي ولعب ذا دونك تورا نكوني اقلا نخدم له ماكسيموم باش جوست هذيك دي لا ظل كد النظام نفض من انت ممكن نفض من تيميزال سيدي منصور فيك ولا خطر كنا نغور نغدي ثو الدار لان تكرا تدرين ندير لا وخام الدرت نقرا خام الدرت من بعد خام الدرت ني يتصطف هكا كيمدا نيك حوايج كرا هات لاني خامني غلق الماضي دي الدرت وانا طوندون سي لا ظل ردي بنو خام كي نسالم تزدغ دينا جوستومون نكوني نبروبوزي الا يون يفكاين ضخم قرب شي تحت الدرت باش هذا نتاع دينا ولو طوندون ميم دينا صح دي 6 تيلمون هلكين شويه سي دي سانتا بروبليم روطار شويه المونطال وكنت فونسينا نكيني مي هضر كوس بيرسونيل مسقر شو تبغى نبداو اللبسه تقرا لا تقرا فغي غخام سي تادير تبغى تروح ديريكتومون سينا سخم جديد الله غالب كنقارن تبغى تروح ديريكتومون كني تبغى تروح سينا ثورا نكون ان شاء الله البيرمي يوجد اسقرا سيرتيفيكات بوسيسيون يوجد لو بلون يوجد داير ادفكر غير ويدي كي فانا دعونا اما السيمان اما الكارلاج اما سلابريك اما وزال اما الماتيريال اما كنقارن يزمرني الحاجه او فانا دي خملا من دافر سي غال الناس ديالنا تيميزا سيد المنصور ادي فيك سدر دي سقسينا لاسوسياسيون كافيلياتيم اما سلا راديو تيزيوزو نغم بعد نفك طون تليفون على فاد طون تليفون ان شاء الله ومازال لنت لي فاف يضنين يقنطارن لي فاف يضنين يكسعانت اغفن تنزدوخ ماشي ديوت ماشي سناس مي ان شاء الله يعني لي كنقارن الله تعالى بالك نكري السبان سويس نكس اغفن يتوجي لنا قبل وبريدو لحدي مقطع من ميداك هوا تفوت امور ثور تكتبي مكان قاعدة توحشوض هادي ايماني سومثان ساني سيا وذي السيوا ساني سيا وذي السيوا
وفان صغر محسن ضد ساعة 31 دقيقة ديما لك تذكلا كفيل اليتيم نهضر غف مزيان يقدشن وسيدي كل وين يقدشن تعاون إمذان يحوج نكرا ويخدمن ديما الخير شحال دفريد نحمل كديلين كارنا غي وكن نكمل ودخل من مكثر عيونا مراد سخي شحال يجي تلي ضيف ذوك لا كفيل اليتيم كاد نهضر غف ثم وصفون ماني لا القديش النظام تولد صمد الحال الشتوى تسعة من القديش تخدم ماهيلن دي ذوك لانون لكني كان اي وسكواس 2014 داكي نسعى ان بروغرام انويال البلان شارج انويال بارمي نسعى لي فيرشو نسميها الشتوى يحمن نسميها الشتوى يحمن يوجيل أجوجيل يسعى الدروان يسعى الحق هذه أزرف يسعى أزرف باش كني هذه حاجة يحمان هذه حاجة يحمان هذه غمس حاجة يحمان نكون نسقو ساقي نخدم نافي كنقارن ان ديفي باش نخدم 4000 كوفان 4000 إضلاعين صافي واحد قريب شهرين ضد نص هكا ينكوماسون لوبيراسيون هاكي يعني الحمد لله شويه كيغنصف كيغيك مثلا سفيان ونديف كيلك شيفر دينا كان تسوى ثاقي وني 50 55% ناس شحال يدبي مثلا مثلا سفيان ونديف بون سميت لي فيرشو يجي نكوماسا جوست ابري لي تروس سكولير نخدم توالين لاكول جوست نخدم تروس سكولير نخدم 383 تروس سكولير pour les orphelins scolarisés. Juste après les trousses scolaires, nous commençons l'opération Les Verchou. Nous commençons l'opération Les Verchou, nous faisons des affiches, nous faisons des sensibilisations sur Facebook, nous faisons les bienfaiteurs. Nous faisons des تعاوننا déjà. Nous faisons مثلا un appel, nous faisons des affiches. Une affiche Mirabeau ici, nous faisons des affiches pour Les Verchou. On dépose des corbeilles au niveau du supérieur, des alimentations. Nous commençons à ramasser les dons. Alhamdoulilah, le premier quota il servait. Parce que nous avons des quotas, nous avons 3 quotas. Nous avons un objectif, nous avons Inch'Allah 4000 coufins. Le premier quota, il servait 726 coufins sur 39 communes. On se prépare le vendredi passé, nous commençons à se préparer le deuxième quota. Le produit alimentaire, il dit pour nous, on a 2215 coufins. Le premier et le deuxième coufin. Nous connaissons toujours l'objectif de 4000 coufins. أيضا مدنيني تورا نسربها 726 ومن بعد نحاول نتهويس pour 4000 كوفان نكوني لي كوفان يجي ونتسرفيها كان ذي الشتوى يجي كان تسجل تاكي وتحوج على الماكله ذي الشتوى كان باسكو لا ماجوريتي تجي سي دي نيسيتوز وسانتالا المدخول وسانتالا كل مدخول نسي النظام علاش نساعدكش مثدريمت وسالا نساعدكش مثدريمت صافي كي لاق الماكله يجي سنمود ماشي كان ذي الشتوى يجي سنمود الماكله مام ذي الشهور اللي تدونس في الشتوى يجي لاق سنمود الماكله دوك مدنا لوبجيكتيف 4000 كوفان ان شاء الله تنصاول اللي كومبينا كذا مام لو نيفو وزفون النكس نديبوزا وزفون نالا النكس نخدم ديك لا كوميونيتي زوزو نالا النكس المكيره لا تجمع لي برودوي اليمونتير ارتورا نسيرفات سور 39 كومين نسال ماذا اكثر ان شاء الله يا رب هذه اللي الدفيق هذه وضع كدنا نتكلم خاطر جو ساعه نخدم كروند لوبيراسيون ديمقراطيه نخدم لي كوات اتاسيو كزرينا بلي كاسكو ساعه نسيرفا قريب 1000 كوات نسيرفا دي 15 يوم اسكو ساكي نخدم بازي بوكو بلوس في لي كوفا الناس لا كوات تطفى اسكو ساعه ماين باش تقرص مي هذا الله غادي يطف 15 يوم 20 يوم هذا يكفو صافي نفا avec la cherté de la vie pour chien soit ses alices n'est pourquoi pas un aoun تجلتاقي parce que ما نهضر ايكونيك دون كادر ايكونوميك تصورد بلي لا رونتري سكولير اللي عاد مقرنت هم بعد شتوا الدلحو دونك تجاتو زميرة ايني مون زميرة سيد نسنقص باغ اكزومبل نفكر لي كان اسكو ساكي ازفوني من كشف نرزاغورس بور لا بروميير فوا نرزاورس بور لا بروميير فوا نفكيسن 40 لي كوات لي فامي تجديدين اوصفون دونك نسعى ان بتي كوطا لي كوات يقلن ديال قلنا ديال الستوك نتسكيت يتواشولين تجديدين يدنتف غيوانين الاولاد تيزيوزو لانكس تيزيوزو
بون بور المومون ندي ذاكي اون 2015 صافي سكوزاكي من فتح ذاكي البيرونا ثان ذاكي سداو للستاد 1 نوفمبر لا نوطر لي جوار. بون بور المومون نخدم كالك اكتيفيتي. الديرنيير اكتيفيتي كي نخدم لي كوفان ثورا نخدم بور المومون ساعه 35 فامي ديال لا ولايه تيزي وزو ان شاء الله. لا كوميونتي زوزو ثورا مازال قديش مازال ثورا قلا غنخدم توجور اللي فير شويه كي نخدم دو كوطا لي كوفان. بريمير كوطا 35 كوفان، الدوزيام 35 كوفان بلس 35 بولي تغليد دي يناير. ثورا مازال نخدم دي زوطر اكتيفيتي. بون ساعه اللي خمانا 20 طابل بلس 20 شاز 10 طابل بلس 20 شاز pour les cours de soutien pour les orphelins les salles d'examen. Voilà, باش غران les salles d'examen. Voilà, باش تنتعاونوا ذي القرايه ان شاء الله. تنميرث وتمثلنا رشيدة يعني ثقين سيدي ريزولتا قويدي يدنيني بليك المزين قبايلين في كسكن هذه خدميني لهان هذه خدميني لهان بلاش هذه خدميني لهان هذه خدميني لهان مزيد ذي العمر مرض مسخي مزيد ذي العمرين مزينه كي قدشني لقات دنيني نكوني ذاكي نكوني لا ليميتاج في ذوك لا كافيليتين زمرا مدينا على الساقي زمرا مدينا يعني 100% نكيذا مقرن ديك السن ساعه 44 سنه ديال العمر دونك امشطوح كذا مار ديك كذا مار امشطوح عندي 20 سنه 18 سنه ثورة ميم توليت مزيد خاطر ميم يعني حج فرحان ميم لي زيكولي ميم صحاب البريمير صحاب الشيام سحويس نظلنا في اي غار باسكو كنقارن الى كنظر بالليك وشبي حنا نفي محمد صلى الله عليه وسلم يقرا انا وكافي اليتيم كهاتين في الجنه يسوى سنه ضد شينيس ينيك نكيني اقد وناس اشتكفلن اليتيم كنا نروح على الجنه سيتادير قرون ما يحفظيت سي المزيس ادي في مانيس ثيدو كلا ام كافي اليتيم خاطر قد ظلم ديكون كافي اليتيم وتمتنا رشيده 3-1-5 من 6 لي بي ثلاثي لا ماليزي ثلاثي لاندونيزي ثلاثي العربيه السعوديه ثلاث سي دي سوسيتي زرد نتاع كان ان بتي اكزومبل زرد بديك دي لاندونيزي يا ان اوبيتال بور لي زونفلان نسن ثلا لونيفرسيتي بور دي زونفلان اي غار بور لي زونفلان باسكو ماشي باش نخمم لا ديفيرونس ماشي لا ديفيرونس باسكو ساعنا لي مويان باش كنا نغار سيدي من سن خدمنا سن توت كوموديتي انا وثي تخلصنا لونيفرسيتي كي دايره تفكر صغيرين اللي بيان في لي غرون اندستري ديك لا ولا تيزوزو تفضل يوني تخلص مليار لي زامبو سكوا وتمثلنا رشيده يا خويا ديروح على لاسوسياسيون يفا نو فينونسي ان بروجي اسنا خمينا اتيستاسيون تخلص على لي زامبو نكيني ليش زمرا سيدي غير البيان فيتوراكي غير لاندسترياكي il a le droit de regard. Je suis le président, je prends ma responsabilité devant les membres devant. Il a le droit de regard. اديروا حيون اللي يعرفني في كي لي زامبو معليش الدوله مي يا ينبراش يا لا كلوز دي دون لا كلوز دي دون يدوا بنادم هذه بروفيتي هذه في كي يوجي لناكي اما لي زاسوسياسيون تقرا غير كاين كافي اليتيم اون بارتيكولي كاع كريون لاسوسياسيون وتمثلنا رشيده سلا اون انتربريز تخلص 1 مليار لي زامبو غادي في 300 مليون اسنا خمينا اتيستاسيون نفتح اون اتوليي بور لي فوف ديسي اون اني هذا مني يدي في كما تنولي سور تيران بلي كونكوا سي نكمل اللي تغاد قولش تاكي كان هاد نغال 900 فتيكتي لها نسواطاس الى قاتي دنا الدار ودنا هضر فلاس ثنيض يلها نعيبون يلها نتكي كاين قراني اللي تايت بومدان معنا ماشي ديني سهل انت ولي لاقا اسنفكي الحاجه ديالي فاسني سوا كنا ديس الكيماني خاطر نقيم كان دي لاسيستانا ماشي دي بوس ماشي دا فريد ماشي دسين الشتاوي ذو السن تاع الدين كدنيض لاقا مكاره دي حار ومدني تلقيمت كيماني السفوسيس
ذا نشتاقي تبغى ما تخدموا وداين لها نسوا تصير غرور. فوالا نكري لوبجيكتيف ندير نهضر شاك فوا ديال البيرو ماذا افيك الفيس بريزيدون ميل تريزوري ماذا لي مومبر كامل نكوني لوبجيكتيفنا الا كان ثمطو ثاكي الا كتحسي مانيش بلي كونكوا تسعى القمه ديال لاسوسياسيون لا سوسيتي ديال المجتهدين تمتيت نكوني لوبجيكتيفنا نصوض تجل تاكينا اكوجي لاكينا تاكوجي تاكي قلنا نكوخام تسعى الميتي كفوسي تسعى الحرفه كفوسيش اي غار الا قاتيلي تمطوث اي قدشن التعاون السلا في مانيس الدربيه الراويس خاص تشوك شي ربي يموت وركازيس كنقارن مثاكوش ونادي قلبي زاكي مرحبا ستوكشيش مي نكوني نزمر سدر نتا تزمر اتسيلي اوتيل الى يتمتيت داير نكوني لاسوسياسيون 2017 كي نخدم ان ديفي يعني فان ديسمبر 2016 نناياس نخدم ثمطوث لا فام اكتيف ثمطوث يسدر يزمرني مانيس داير يعني صباح ايضا ميغد تسول مع في ليميسيون هاكي الحاجه فرحا باسكو المومون قال تسولم نصاوض نجمع اون سوم دارجون باش عندنا في ماشينين تخيات لاتوليي نخدم داكي لا ولا تيزوزو قادي 8 تجال اي خدمن نكوني مثل ديموراد نكوني ان شاء الله نسف ناس اللي حدد نشكشم الماتيريال كي داير جو في فير ابل لي بيانفيتور اما ذاكي ديال ولا تيزوزو اما برا لا ولا تيزوزو ودفكا ميم ثيغري ورشنا يثلثنا يوثمثنا قلنا فران الجزائر لي زيميغرينا غد عاونن مازال خصنا شويه صورديان باش كني نكمل البروجي كي 100% خاطر لا قد ظلم لي كون كانت ماشي لواحد سن انت الى الكتسان الى الخير الى تصل الحوايج لا تقفالي النيت لي بوطون داير نكوني داش نبغى نخدم ديال البروجي كي لاسوسياسيون ثم زوروث سيتان ديماراج بور دير مثلا كي بلي كون كنت زمرم تتخدمت خاص ربي سبحانه يكتب راه يموت وركاز كنت مي زمرم تتخدمت ادفكمت افوت ادفكمت افوت باش كنا تعاونم دابور الراون ست ومن بعد داون الرو بياض داروا كل شوف نخدم دي طابلي سكولير الناس بوركوا با دي طابلي سكولير غادنا كاين طابلي سكولير الوغ كو لات لي فاف زمرم تخدمت لي طابلي سكولير ساكي يوث لا دوزيام تي شوز اي غار امذان هذه يروح ديا اطابلي يديوسان سي لاشين الور كو يزمر ديال اطابلي يتخاض ثمطوث سجلت هذه يعاون تمطوثني هذه يعاون تيدوك لان كافيلياتيم و ميم طون يدير من هذيك شمن سي بور ديماري ان اوتر بروجي دي ثغيوان تصايدنين بوركوا با ماشي زفون ناضي مكيره نا اي لا تروازيام دي شوز ديال ماشي تقارن ديال البروجي كي باش كنا نحفز لاسيستانا خاطر لاسيستانا هاكي الى كنزر باللي فشلتك ولي لا ودي فشل خاطر قرون مادي كردي ولي يماس شاك فوا استكنا الله هدي فق هدي في مانيس هدي في ماسيسيني بيسك استكنا الله وخدم غاره وقر غاره مي ما يولي يماس بلي كونكوا ونتفكر كان سامبل اكزومبل وقتني الكيرا ونتفكر كاين سي دي زيكزومبل جي ريكولتي دار تقصي راكو كدي مغار اللي كان تدار كاين كوني البومبه الطريق نتفلانا إما ولا تخيضين تقاشير تخيضين نيفارنيش باش نزنزن هذا الشن رمي دامك وكذا يعني نكوني سي دي زيكزومبل كون فو يعني ازكا هذه الانتريال دي لا سوسيتي لا دونك ان شاء الله لحدنا ما مدينا لحدنا عرفتني نشم الماتيريال مزوالو نعم دفكا ثيغري دفكا جو دون ان ابل ا تو لي بيانفيتور لا ولا تيزوزو اور لا ولا تيزوزو اغدعونا ابري نفك اوطون تليفون اغدعونا باسكو نكوني اذيري من يرانا غير ربي سبحانه اذيري من اديكش من لاسوسياسيون اضروح الناس يوجلن اضروح الناس تجل لا ولا تيزوزو تكثيل هنسوا تاسك النظي وكنا اسكلا في مانيس ثمطثني ديفاني مانيس ديال الحرس وضرب بغارويس ديال السر ديال هنا وديال الحرمه ليندا
نعم كيف كانت سمكثير لان الغاشي وزرانا هذا شو راه تفكين ذا شو ذلي دون ذا شو تحوجني فوجي لكن ثو جالاكينيا كنسني غير الغاشي هو اللي كان صدر خمن ونكون ذا شو تستخدم ذا شو تحويج ذا شو تكونسومي ميتيترا كان بايضني اكزاكتومون دونك نكون زغا جو بروفيت بور لانسي ان ابل نحوج لي ماتيريو دو كونستركسيون نيراميد بور لاميناجمون كلشي وقع هذيك خامن الغاشيه نحوج تقراثين الكاز غوزوفون ثقلاتين الجزائر غير خاطر نكون صفون ني با كوفرت بار الغاز دو فيل اونيكمون لا فيل كان غا بداتيك ساعه الغاز دو فيل دونك يكثوذرين نيون غورين بوط ثقلاتين الغاز مازال تشوفين مازال سبويون ايتترا دونك وذاك ني كي سون اليمونتي بار لو غاز دو فيل ريسامون ساعه تقراثين الغاز غوخام ايتترا مي لا زمرنا خصنتي داوين للسيج لاسوسياسيون عرف نصفي طرق قديم مكزوفون سني فالخي ربي دونك ذا شو ندير ني ثني تقراثين الغاز ندير السلعه صافي الماكله ايتو نسرس كم كيدينا هما ثنا نسرس لي كورباي بور ريكولتي دغالي دون السلعه لي سوبيرات غور لي كوميرسون نوصفون نحوج دير ني كيف اللبسه نوفا يفوجيلون ثو جالو ساعنا راه تفضل ساعه يتقندر سنه تقندير تفديلي سنه ترجم المادي شويه وثكني اتسلستيسنات شاوني نغدي غني كيثوني يفدلن الالكتروميناجي ولا الالكتروميناجي نينس اقدي مازال تفونكسيوني زعما تدياوي وين يسعن المبل اللي يبغى يفدل يزمر غادي دياوي نكون ان شاء الله نسيوض اروين يحواجن يعطيكم صحه وني سيد بالطاشنه بغات حيو عندي نوغ مثلا في الارمله العامله ثاني خدمه يفاد ان كاد قصفون تقشيش ثغره ساعه ميتي فوسيس خدم تخقات ساعه تخدم الحلوه تزمر يمانيس نك شوف غوثيد كان يفدر تستبعد مليحه في وصفون ساعه انا موان ترونسبور باش كان دو حروس كونستان بروجي هناك لو كان يتشوف مر لا فيل ويتعاون وثاره زمر غيماني ودخل وفير دي بوست دو ترافاي ني بعدا كاين نتفيتيد نساو يون دينا نكري سخام تمبري سامبوليك اكي واحد 20 جوال كاتش مع راس وعرف لوزين الكاطو زعما تروح لوزين الكاطو في كاسيد لا كونيس معنا في بعض دوز ميغارين كاينه هاني دينا ديالو مثلا قلاو كنيستان بروجي نبغى نخدم لي كور دو سوتيان لي كور دو سوتيان عندنا شوي خاص الصغارين لي كور دو سوتيان يدري مني اروح للكافيلياتي نخلص الشويخات هاني دي ادري مدي اروح للكافيليات نشغل ذو الوقف نساعد على بروجي لاتولي كوتور ديما تخقط مازال نكون سياره ستان بروجي ان شاء الله خاطر قراضي جديد نقرا سينوا كورن صافا سينوا كورن نبدل تخدم ثلاثه يخامن تسمي كثيره لا رينوفاسيون نخدم لا رينوفاسيون ثلاثه يخامن نعمل براتيكمون واحد صدر اكو ذيك زدغني ثوذرين زدغن دي خامن قديم نسليتيرني تذكرش ويون دينا اش بيدر بيون دينا ويزمر هذا عايش لي كونديسيون ديال نثني صدر يزمر يون دينا هذه ساعه دينا يون يض انفع هذا عايش دينا اكدوني ثنسن دونك وني من زمان نخدم الفو بلافون بور ليزولاسيون ايتترا نخدم وني من زمان نرثقي ثتي دنار وني من زمان نكسر لوميديتي تنكس وني من زمان نخدم الكارلاج نخدم وني من زمان ندير خام ندير من سخام دغا اماكن خاطر بور بوندير فين دينا مثلا سيك وين راه يفغن خاص يكون ذا سوثر يسوثر مثلا بدي ثما دي نجمع سخام ذخام ديني ذخام وثي صافان راه خاطر فيفر دون دي كونديسيون مثل ذاك افوجيني نعطي جلتني هذه يظن ثمرني هذه يظن دونك توت لي مالادي اقلن زيكني يتصادن الغاشي اسمي يزدغن الميزيريه مازال الغاشي يزدغن ثوركا خامن بوجدار كي وهما بيرسونيلمون زدغا غزفون كرا غزفون قيمه من طرا لانت كني تصويراتني نوفا ثمغارث تعيشين يتخمتن 2 متر سور 2 متر ذينا كلش صافي دير ذينا غير كلش ذينا يسنث المتر ثانيه يفدوني ثيس تمغارث مسكين تثكرف الساعه دي فورماسيون اوسوز وزريغا ذا شو تنتكنيا السبوي افربعيت لحو يعني ثقي مسكين تزويج جالس 84 سنه العمريس ثقيم كوخا مني يتيجا فيفا سات رحمه 84 وسيدي يقيم بيرسون ولا شنو سيدي يقيم المثالين دا كدنا ماتش ديوث تيكثيون نسرم
نوض ادي اوتون تليفون نون والسياج نون وداغن لين داغر قال لك من الدولة كمينها اوتون تليفون دي تما وصفون خاطر دي تما وصفوني تليض مراد دينا كاين باولا في لي كور دو سوتيان ذاكي دي تقريبا تيزوزو كندينا مثلا كريم اللي يوني فكانا لي طابل افيك لي شاز ان شاء الله نسبريباري نخدم لي كور دو سوتيان يورش لي زيكزامان داير كان امتي كنقارن صروميت اون بارونتيز تي دوك لا كافي اليتيم تي دوك لا ابوليتيك ولاش ديس لا بوليتيك ولاش ديس نكوني اوني الخير اوني لا يوجيلن داير اطاس يعني اطاس اكسبوزي لا كيسيون لا تيدوك لا كافيليتيم اسكو الساعه الخير اثرنا في الدينار جو سوي البريزيدون دو بيرو دو ولايه تيزوزو اون اوكان اون ساعه كنقرا ما تعاونوا يوجي لنا داير ادك اصواد اسقرا ثغري وذا هيك فانا تصارنا راشاكين ذي ثغي وانت لا ولا تيجوزو نسعى كالك كونديسيون باسكو راشاكين القرن كان قوس الجماعه باسكو دي سمانه اسمها قرن دي لي كولات نسن وين يبغى ندير روح دير زون اتي دوك لا كافيليتيم نخدم بروغرام باش كني اومان نريسي ان شاء الله عندك اللي ندفن وذي يبغى كرا هذا عاونن علي بيان فيتور د ولا تيجوزو اورد لا ولا تيجوزو نسعى اوطونات تليفون ادفكا اوطون تليفون 06 73 39 59 69 06 73 39 59 69 هاد فيك اوطون تليفون ويسين 05 52 06 03 99 05 52 06 03 99 هاد فيك اوطون تليفون إثي مثين إثو جا إجلان فانتا هضر أنت ديريكتومون نسعى في حداين ديال البيرو نسعى اون افوكات نسعى بسيكولوج سي 06 74 69 33 00 أثي ناس قبايلث 067 46 نو صفر 6 74 69 33 00 نكيني كان باش هاد كان سميس هاد ابل ا تو لي بيانفيتور د لا ولايه تيزوزو ا تو لي زاندستري د لا ولايه تيزوزو فات ان جيست فوتر جيست غادي يروح ديريكتومون ا لي زورفلان ا لي فوف د لا ولايه تيزوزو كافيليتي مساعة دي بروجي ثم زورت ربي تيسنا سيدي بيانفيتور يسوي سن زمان نصوض الخير يجوجي لنا كي لا ولادي مسخي سعيد مدياثنا نداد النض لنت قاعد يتعاونم وصوضون وغالت تصديق دي لاسوسياسيون نسعى ان اكزومبل ريال نسعى تجرت تريوان مكيرا قودي جو ريميسي لا نيكس مكيرا يخدم ان طرافاي كوروسال ان طرافاي اكستراوردينير نسلم فلاسن خاطر تاغيوان تيلا قنزر باللي تاغيوان تقويد يقلن اطاس يوجيرن هنا نار 167 لي فامي يوجيرن ومازال ادخل قنويه خاطر تاغيوان المكيره الا قنزر باللي كونكور لا ديسيني نوار حوزات لي زاكسيدون الله يسترنا اطاس يعني اطاس الكوارث يقلن دينا دونك ليكيبو كنا تايوان كيرا كوماسان كان خدمن لا جورني دونور دو سون في درع الميزان قوي فكان 100 لي فلاكون قدامن الى لوبيطال درع الميزان ثلا يوث لا فوف ديالنا اسكو ساعدن طلع مي روحنا غورس مي نروح غورس نرجع غورس لان غادي نكيني وليدي يتفكم كمل وليدي يتفكم الله في كثير غنشوف سا خدمه ثنين ناض بلي كاينين تخيض نبوياز الماركات على داس نبوياز لا ماشي تخقات اسكو صابري تروح عند لاسوسياسيون تبغى تعاون لاسوسياسيون قرت ولا الحمد لله تخيضي تكون ديال القبايل سلي كيمانيس تقدر القبيت ولا الشانيس شولي شال كنقال شولي شال ناسيونال الور بوركوا با ثقي ليكزومبل لاكين لي زيكزومبل ان شاء الله يثغيوان انتيانين ان شاء الله هادي كان الخير يزيدوك نيدام قبل نفارق انا صحيت كاين غاد سوغ ثغري إلا غاشي نوصفون يثوجا لوصفون إلي زورفلا نوصفون
وين يقولن يتواوض ذقون وين يقولن يسعى راه يخص اما غسا اما غزكا بعد شنشل تخصو مرا ادوضنا لاسوسياسيون نا البيرو نا قلنا نعرف في طار قديم غادي نقول شو يتنو حواجن نسيا نعاون ان شاء الله. النيميرو التليفون 026 45 06 64 دونك 026 45 06 64. شكرا مليح لي دوناتور يخمن كونفيونس شهرين يجيني خمنا كونفيونس فكنا غير الله يبارك كمل ثاك يجيني مكتيم يفوجي لنتسجل تعاون متن ان شاء الله وجزاكم الله خيرا. يعطيكم الصحة. تنمرت مراد سخيك تديرني لا تنمرت داني قال لك قدشن يذبون تنمرت يكون مثي يغدي ظفران وديما ويدي خدم من الخير ديما ذا فن الخير.